الرحمن الرحيم. يمكن نقره مزيد من الخيار. يمكن نقره مزيد من المعلومات. اكتب الرسالة قسم متعدد يمكن نقره رموز التعبير. شريط الأدوات. البث. يمكن نقره. ثواني شغالين لايف. يمكن نقره صورة الملف شخصي. يمكن نقره تنقل على مدى. يمكن نقره كتم الصوت زر تبديل غير مضغوط. تنقل على مدى ليلية قائمة بوقت. يمكن نقره مشاركة زر. يمكن نقره إنهاء البث المباشر. أيوة تمام. احنا الحين في البث المباشر. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عالم كفيف تقني، مؤسسة أصدقاء ذوي الإعاقات البصرية، نرحب بكم اليوم في أول بث مباشر لنا على اليوتيوب. معنا الأستاذ أخونا عمر محمد شلتوت من مصر العربية. أول شيء نرحب فيك أخوي محمد عمر، وثاني شيء إن شاء الله نبدأ على طول موضوعنا لهذا اليوم، وهو الموضوع الحصري اللي بنتكلم عنه معك. تفضل أخوي. أوكي، صوت شغال لايف تمام. خليني أرحب بك الأول، وخلينا النهاردة عشان بس الوقت المفروض كان نطلع 9 بالضبط، ولكن 10 بالضبط. احنا جايين 10 بالضبط أخوي، التوقيت قطر. احنا قاعدين 10 بعد أنا مالي أنا. طيب خليني بس ببعت إيميل للشباب عشان يبدأ البريمير. طيب مبدئيا يا شباب، النهارده في تغطية حصرية ومباشرة للجديد في الاكسسبيليتي على اندرويد 12 واندرويد عموما. هنكون معاكم في تغطية مباشرة من جوجل I/O. أول سنة عالم كفيف تقني، جوجل I/O accessibility لايف أول مرة. فاختصارا أنا كان نفسي الصراحة إن أنا أبدأ البريمير أو إن أنا نبدأ نشغل ونسمع مع بعض من اللاب، ولكن تبقى لظروف تقنية، فأنا هستعين بموبايل تاني هنشغل من عليه ونبدأ نسمع. يلا ثانية خليني أوصل بس إيه، يعني ما يصير توصل 3.5 to 3.5؟ مش لاقي للأسف، في مشاكل تقنية، بس الصوت هيكون واضح إن شاء الله. أعطيني قليلا من الوقت بس أوصل لللينك ونبدأ. تعديل زر. يمكن نقره إنهاء البث. يمكن نقره مزيد من يمكن نقره مزيد من يمكن نقره مشاركة زر. يمكن نقره كتم الصوت زر تبديل غير مضغوط. طبعا بعد ما نخلص ان شاء الله نعلق على الموضوع، بس احنا اصلا متاخرين. سامعكم كويس؟ طبعا هاي المقدمة الخاصة بشركة جوجل. هو الفيديو اصلا بريمير ولسه اول مرة تعرض طبعا. استاذ عمر، يعني احنا من خلال الفيديو بنشوف المفاجآت اللي مخليتها جوجل مع سامسونج، ولا بس جوجل فقط؟ لا في مفاجأة بارتنر شيب كده بين جوجل وسامسونج. عدل مايكك انت. اوكي تمام كمل. خلينا نسمع. Hi, my name is Brian Kemmler.
and I'm a product manager on Android accessibility. مدير جديد لإمكانية الوصول. My colleague Charlene and I will be talking about the work our teams have done over the last year to make Android more accessible. When we think about disability, we think expansively. Disability affects not only individuals, but also their friends, family, colleagues, and indeed anyone they interact with. I'm going to be talking about how we've been working to develop our products with the nearly 750 million people who are blind, low vision, deaf, or hard of hearing. Working with focus groups in these communities today, we will share just some of the more than 12 new features coming soon. So let's get to it. Talkback, Android screen reader, is and has always been a mainstay of accessibility on Android. Inside Google, we test Google products to make sure that they're compatible with Talkback. If your app doesn't work with Talkback, that means a blind or low vision person can't use Android without assistance. بيقول لك ان الناقصين وضعاف البشر ما يقدرش يستخدموا اندرويد من غير النظام ده او both our users and everyone they interact with. So please test your apps for accessibility. وهما بيجربوا الابس عشان تكون متوقعه وشغاله كويس مع اكسل. It takes user input to enable display-free operation, so blind and low vision people can perform literally any task a sighted person could, all without having to look at the screen. Over the years, we've heard Talkback users want improvements such as easier gestures, simpler menus, and new بيقول لك ان هم عملوا على ان توكباك يكون ايماته اسهل وقوائم بتاعته ابسط. ده شفناه فعلا في توكباك 9.1. We address those feature requests in Talkback's most significant release to date. Okay. Talkback's angle gestures let users operate their phones with a single hand, like when they're using a cane. But some users بقول لك ان توكباك بيمكنك انك تستخدم الموبايل بايد واحده. Back to the drawing board and added a dozen multi-finger gestures to make gestures easier to learn, memorize, and use. For instance, we added a much requested gesture to control media playback. Now this may sound simple, but for a blind user who has to navigate through multiple menus, UI elements, and announcements, just to start or stop a podcast, it's now dramatically simpler. بيتكلم عن موضوع اللي هو انك توقف الميديا وتشغلها وانت في اي مكان عن طريق الدبل تاب. Reading and listening is also easier with new reading controls and a unified Talkback menu. هو بيتكلم على فكرة الحاجات كلها جت في 9.1 on the fly with a 3-finger swipe right or left, and then a single finger swipe to slice through headlines, sentences, or to listen word by word. We've also combined the previous global and local context menus into a single unified Talkback menu. So now everything people need to perform common actions is in one place. Another thing we've learned from the community is that everyone interacts with their devices in a different way. So starting with Talkback 9.1, most gestures and menus are customizable. Instead of just talking, Talkback now understands voice commands to help people access difficult-to-find actions. These are just a few of the new features, including a new tabletop mode and 2 new languages for Talkback's built-in Braille keyboard. The all-new Talkback is not only a collaboration with the community, but also with Samsung, who is now actively contributing to The fruit of our joint effort is that Talkback is now the default screen reader on Samsung Galaxy. الآن هو قارئ الشاشة الافتراضي على كل أجهزة جالاكسي. On Android will be simpler and easier. Together, Google and Samsung will be able to deliver improvements faster and more frequently than ever before. Now, let's focus on low vision. There are nearly 250 million people who have some form of low vision. Among the most prevalent kind is light sensitivity. Have you ever looked at a glaring smartphone in the middle of the night only to have to hold it away from your eyes because it was too bright? This is how people with light sensitivity experience light in everyday conditions. Light sensitivity can be a symptom of migraines, dry eye, or just looking at your phone in really dark conditions. Starting in Android S, we're including a new extra dim setting in accessibility that reduces brightness to near total darkness. We hope this feature makes reading in low light a little more comfortable for everyone. حلو جدا.
For users who need a little help seeing the finer print, we've added a new window magnifier. بيتكلم عن Window magnifier magnifier differs from the current full screen magnification in that it spot magnifies only a portion of the تغييرات في screen, الماجنيفاير. helping you maintain context. We've included the ability to use both at the same time and to switch between full and window magnification. With low vision users' needs in mind, we've ده also بقى جامد مع included الفولد والفليب bold ده. text to improve readability. And with that, I'm going to hand off to my colleague Charlene to talk about accessibility for deaf and hard of hearing people. Wow. Thanks, Brian. Hi, everyone. My name is Charlene Yuan. I work in Android accessibility, and I'm the product manager for Live Transcribe and Sound Amplifier. البرودكت مانجر Today, I'd like to share with you how we're making audio more accessible for deaf and hard of hearing people. At the very last slide, I will also touch base on how you can access these different experiences. Did you know that the population of deaf and hard of hearing people, 466 million people, would make it the third largest country, just behind China and India? If you think about it, it wouldn't be a huge surprise. Almost everyone knows a person who has hearing challenges. It could be your parents, grandparents, or friends. And most likely, we will also develop certain type of hearing issues as we age. Broadly speaking, there are two ways we can access our audios, one with captioning and another with amplification. I will be going into each of these in depth and how they benefit the user experience, both on device and in the real world. And this is really important. We strive to make our products more accessible, but also where we can. We like to leverage machine learning and AI to make the world around us a little more accessible. So let's dive right in. First, I'm going to talk about captioning, and then I will talk about amplification. 2 years ago, Sundar announced an Android first the ability to caption speech in media with live caption. Live caption makes speech accessible to the 466 million people who are deaf or hard of hearing. Not to mention those of us who prefer to read instead of listen. Since then, live caption has added the ability to caption calls and identify songs playing in videos. Now let's move on to live caption sibling. Live Transcribe and sound notifications. It's an app that makes everyday conversations and surrounding sounds more accessible among people who are deaf and hard of hearing, using just your Android phone. I will go over how we make conversation and sound accessible in the following slides. To make the app more accessible to users globally, Live Transcribe now supports over 80 languages and dialects. أخيرا 80 لغة كانت انجلش بس. There are also features such as typing back response and custom dictionary to help users communicate easier with others. Now, for developers who are looking to include transcription and dictionary customization, you're welcome to check out Cloud Speech API. So we've talked about captioning conversation. What about captioning sound? Imagine that you're deaf and you're at a hotel. Suddenly a fire alarm goes off. How would you know this if you couldn't hear the alarm? With sound notifications, you can be alerted with push notifications, flashing light, or vibration on your phone when there are critical sounds around you, so that you can take action quickly. But what if your doorbell sounds like bird chirping sound? That will work too. We're working on a customization feature which allows you to train your own unique sound, in this case your bird chirping doorbell, so that you can be alerted when someone rings your doorbell. Let's now take a closer look at what you can do with sound notifications. Depending on whether or not your phone is on you, you can set up the alert with push notifications, a flash from your camera light, or vibrations on your Android phone. If you like to have your Android phone constantly monitoring surrounding sound at your home,
Pairing with a connected wearable should give you the best experience. واو. With timeline view, بيتكلم عن الويربلز مع الساوند نوتيفيكيشنز اللي هم كانوا عاملينها السنه اللي فاتت. لا بتبقى جامده قوي دي. Machine learning technology. It runs purely on device. If you'd like to know more about the technology powering this, my teammate Sagar is going to talk about it in the machine learning applications for accessibility جميل. Wow. Now, imagine you're losing your hearing, which probably all of us will encounter as we age. What's the first thing you wish you can do? Most likely, you want to have something that can help you hear audio more clear, right? This is what sound amplifier is built for. We ship sound amplifier to help hard of hearing people listen to real life conversations by bringing down the background noise and boosting the frequency levels your hearing is weaker at. In our recent release, we've also added one of the top requested features, which is to support Bluetooth headphones. بقى بيدعم البلوتوث هيدفونز ما كانش مدعومه فعلا. We've also added the same capability for the music and video being played on your phone. Now, how do we open them on the phone? Imagine that you're a person with vision, hearing, or cognitive conditions. Being able to use your phones and access to the real world is super important. This is why we think it's essential for users to access the accessibility products quickly and easily with accessibility button. In previous versions of Android, users are able to access accessibility products through accessibility shortcuts by either pressing on volume hardware buttons or software button inside the system navigation bar. This could be very unfriendly, especially for motor impaired and low vision users, since the button is tiny and performing gesture could be very difficult. I'm happy to announce that in Android 12, we have made improvements to accessibility shortcuts so that they are easier to trigger with an always-on floating button. هيبقى في زرار your favorite accessibility floating عائم وتقدر just a tap away, and you can quickly get it out of the way when you don't need it. Thank you all for watching. I hope you enjoy our session. If you have any questions or feedback, please reach out and let us know. السيشن وايد حلوة، لكن في نقطة، يعني هم في تعديلات سووها ان تطور من التوك باك 9.1. يعني هم الارضيه اللي مشوا عليها التوك باك 9.1، ولكن في تعديلات حلوه، في تعديلات جميله جدا. التعديلات دي هنتكلم عنها واحده واحده دلوقتي، بس اديني ثواني ببعت ايميل ما كده وهكون معاك. اوكي، خليني انا عيل ابعث الرابط للشباب انه يكونون معنا في البث. البث المباشر يمكن نقره إنهاء البث، يمكن نقره مشاركة زر إنهاء البث يمكن نقره إغلاق زر إغلاق قائمة يمكن القراءة. بس قبل ما تبعت سعر الرابط، هو كده في نوتيفيكيشن راح للناس، بس خلينا نشكر جوجل الحقيقة على البرودكشن كواليتي اللي معمول بيها المرة دي الجوجل اي او بجد حاجة جامدة. طيب اتكلموا بقى على كام حاجة، والمفاجأة الكبرى ان الحاجات دي احنا هنجربها مع بعض دلوقتي. ايه رايك؟ ايش رايك؟ شلون؟ تعال هنجربها مع بعض. ايه اللي اتيح منها طبعا. طيب خلينا الاول نتكلم عن هم قالوا ايه. مبدئيا هم اتكلموا عن توك باك وقالوا ان احنا عملنا على ان توك باك يكون ابسط واسهل واريح عن طريق ان احنا وحدنا القوائم، ومن اول توك باك 9.1 تقدر تخصص الايماءات بالشكل اللي انت عايزه، وفي ايماءات متعدده الاصابع. ان الاول كمان توك باك كان بايماءات باصابع، الكلام ده كله معروف وموجود. ده لحد توك باك 9.1. انا مش مستغرب ان هم ما اتكلموش عن حاجه يعني حصريه لتوك باك في اندرويد اس. توك باك مع اندرويد اس الجديد اصلا بيجي من بيتا 2 مش بيتا 1 اللي احنا فيها حاليا. بقى لهم سنتين كده مش بيتكلموا عن الجديد الا لما توك باك اصلا ينزل رسمي، او اللي هو ينزل في البيتا.
اللي اتكلموا عنه بقى ولذيذ قوي الصراحه، وفر معانا في البطاريه. فاكر الوضع المظلم بتاع سامسونج؟ ايوه فاكره؟ ايوه. اوكي، الوضع ده بقى خلاص بقى رسمي في اندرويد. تعال نبص عليه كده عشان هو بقى موجود في البيتا. بسم الله، ثانية بس. اوكي يعني بس ايه، يلا بينا. خليني ابطأ شوية. تعالى بينا نروح للاكسسبيلتي. قبل ما نروح اكسسبيلتي عايز اقول للشباب ان الاعدادات اتغيرت هنا. في حاجه ما اعرفش عيب ولا ميزه، ان هم شالوا مثلا كانوا يقول لك ايه نتوركس اند انترنت واي فاي مش عارف ايه بلوتوث كده، ما عادش كده، هو بقى يقول لك نتوركس اند انترنت بس ويسكت اهو. نتورك يعني يقول لك بس الكونكشن نتورك اند اوكي ساوند فايبريشن بس. حلو، هاي بالعكس هاي ريحنا من ناحيه ان اسمع الاختيار كامل. في ناس اللي مش متعوده على اندرويد مش هتحب ده، بس انا شخصيا حابب. لا بالعكس عزيزي. انا هني ابي اقول كلمه للشباب اللي يقولون احنا نبي نستعمل الجوال باللغه بالعربيه، وبعد يبي يقرا لك كل شيء، الفابوسيتي يكون عالي عنده. لا بس بقول لك كلمه واحده، انت اذا احترفت التقنيه يجب عليك انك تعرف من خلال الرموز ومن خلال اللغه الانجليزيه. والله التقنيه باللغه الانجليزيه مضاعفه ومتعدده ومتعه اكثر من اللغه العربيه. انا متفق معك في ده، بس خلينا وحتى نبص على التغيير اللي تكون غلط بعد. يلا تفضل. نبص على التغيير اللي طرأ على البطاريه. طيب هنا لو تفتكر انت في السامسونج موجوده، ولكن في الاندرويد الحين هي ماشي، بس هنا متغيره. في بقى اوبشن جديد هنشوفه مع بعض. Adaptive preferences الادوات المتكيفه او الحاجات اللي هي المتكيفه. كان الادابتيف باتري بس. طب ليه غيروا اسمها؟ او في حاجه جديده؟ في حاجه جديده لسامسونج والبيكسل. معرفش تروح سامسونج ولا، بس حاليا عند بيكسل. تعال نشوف كده. ماشي دي موجوده. اوكي دي بقى اللي مش موجود. اوه جماعه بتوع ابل اللي يقول لك احنا عندنا ادابتيف تشارجنج عشان يحافظ على البطاريه. يلا يعني كمل صباح الفل. ادابتيف تشارجنج اهو ومحترم. اسمع بيقول لك ايه. Adaptive charging. Charge steadily overnight to preserve long-term battery life. Use as alarm to completely charge by wake up. On switch. بيقول لك بقى ايه، ان هو هيتعلم منك وانت بتشحن بطاريه. والله انت بتشحن امتى؟ مثلا وانت بتحطه وانت بتنام ما بيوصلكش البطاريه 100%، بيوصلها 80، وهو بيبقى عارف الوقت انت بتصحى فيه، وقبل ما بتصحى بيكمل. والله عادي. صباح الفل بقى. صباح القشطه يا قشطه. ايوه عشان بس الجماعه بتوع ابل كانوا اللي بعده تعالى بقى ايه. روح اكسسبيلتي. لا تحرق الاندرويد كامل. مش كامل، بس خلينا نبص على بعض الحاجات البسيطه. السمارت ستورج ده اوبشن فيه، ضاف اوبشنات ثانيه نبص عليها بعدين. بس تعالى نروح اكسسبيلتي ونجرب اللي احنا كنا هنجربه. خلاص اكسسبيلتي بس اهي. عارف انا نفسي اديله دي لان النافيجيت اب بقت ثاني حاجه مش اول حاجه. مش فاهم ليه، بس ماشي. تعالى كده. سامع اعد بس ايه. Extra dip off. About it. Make your screen dimmer so it's more comfortable to read. This can be helpful when your phone's default minimum brightness is still too bright or using your phone in dark situations. Like a طيب بيقول لك ان هو يوطي السطوع او يعدمه خالص، يخلي الشاشه دارك. فاكر انت وضع الشاشه المظلمه بتاع سامسونج بتاع زمان؟ ده هيوفر في البطاريه جامد. بس هنا اجمد بقى. هنا ليه اجمد؟ هقول لك ليه. يلا نشغله كده. ميك سكرين اكسترا ديم او ابقاء الشاشه معتمه اكثر. ممكن تقلل وتعلل انتنسيتي، يعني ممكن تخليه حرفيا ما فيش شايف حاجه، وممكن يبقى حاجه بسيطه قوي. في
دي جامده بقى دي. لو انت عاملها مؤقتا انك لما تراستر مثلا عشان لو حصلت لك مشكله او حاجه تتشال، ممكن ايه ما تحددش دي ويبقى فعلا عند الريستارت. لحظه هذه ميزه مب حلوه بسيطه مثل ما انت ذكرت، هاي ميزه قويه جدا. ليش؟ جد لان الكفيف اذا صادت له مشكله راستر جهازك، روي المبصر بيساعدك. مش محتاج، انت ممكن تعملها. ده بص بقى الجامده اللي جايه دي، اكسترا شورت كات. يعني ممكن تاخد واحد من زرار الاكسسبيليتي، سواء البطن اللي احنا هنرجيله بعد شويه او الشورت كاتس العاديه، وتقدر بقى انك ايه. يا سلام، يعني بقى مش محتاج لا الريستارت ولا بتاع. اللي بعده خلاص. تعال بقى نبص على الاعدادات بتاعت اختصار امكانيه الوصول. انا اكيد مش هحرق كل حاجه هنا برضه، عشان في حاجات النسخه اللي معانا دي من اندرويد 12 غريبه شويه، ففي حاجات مش هينفع نتكلم عنها هنا دلوقتي. بسم الله. ايوه بص بقى يا صديقي، بيقول لك ايه؟ accessibility button quickly access. طيب تعال نخش في بقى كده ونعرف الجديد هنا. طيب ليه دي disabled؟ عشان انا عامل الايماءات اللي تحت. عارف انت لو عامل النافيجيشن بار هنا ودخلت هنا، هيخيرك ما بين انك تخليه في النافيجيشن بار وانك تخليه فلوتنج ده عائم، ويمكن تغير مكانه. انا ساعات كنت بحطه كده جنب شريط الاشعارات فوق، بس في مشكله فيه عشان كده انا موقفه دلوقتي. سايز سمول ولارج. الناس مختار، تحياتي ليك لو بتسمعنا، انت هتحب انت الحاجات دي قوي على فكره، يعني ما برضه نكون بقول لك ان الزرار ده لو بس خلوه حق المكفوفين، خلوه حق ضعاف البصر بعد. اصبر بس عشان في ميزه قويه كده هنا. بقول لك بقى يا باشا ان الزرار ده حتى على الشاشه للمبصر هيختفي طول ما انت مش بتستخدمه، وقت ما تيجي تحاول تستخدمه بيظهر. مش عارف هما بيعملوا السحر ده ازاي. الترانسبيرنسي والنيفر يوز. طيب بيقول لك هنا وضع الشفافيه، الايقونات تبقى شفافه من خلال الزرار ده بنسبه قد ايه؟ ايه الحلاوه دي؟ وانا بستخدم موبايل شاومي، انا مش عارف جوجل بقت بتحسسنا ان هي بتضيف حاجات في الواجهات مستحيله. بيديك توتوريال كده بسيط. طبعا نجرب بقى البوتون ده كده. بص بقى المشكله بقى فين بقى؟ انك توصل لاخر عنصر. بص اسحب بقى، بص هيعمل ازاي كده. هو ده الزرار اسمه سيستم يو اي. مش فاهم ازاي، لسه كمنه بيتا. فبص مجرد نقول كده، انا مش عارف بقى مكانه فين، فاستخدم الشورت كات العادي. جميل. المشكله كمان هو بيجي بالسحب، وانا مش عاوز يجي بالسحب، فانا بقى هعمل كده. طب استنى كده نجرب نعمل حاجه برضو. تعال نروح للجستشر. سامعني كويس اكيد صح؟ اكيد. طيب تعال نروح فين بقى؟ سيستم نافيجيشن. تعال بقى نروح عند الحته بتاعت accessibility تاني بقى، ونروح كده نعمل حاجه. هو طبعا كده مكانه فلوتنج اهو. بص بقى لما تخش هنا دلوقتي، نخش هنا. اللوكيشن دي ما بقتش ديسيبلد. اضغط كده. خليني بس اوضح لهم، في ناس يمكن ما فهموك. انت قبل كنت مسوي النافيجيشن بار مسويه عن طريق الايماءات ما او شايل الازرار، ولذلك الازرار صاير عائم. لكن اذا تبي تخليه ازرار ثابت في النافيجيشن بار، تروح اول شيء تفعل النافيجيشن بار، بعدين ترجع تفعل الازرار وتحطه وياهم.
شيء عجيب كمان انت ممكن تختار تفعل النافيجيشن بار وتخليه فلوتنج برضه فايش. شيء عجيب. طيب الاعدادات الباقيه دي بتاعت اللي هي الشفافيه والحاجات دي اللي هي بتاعت لما بيكون مش بيكون فلوتنج. طيب تعالى نعلم على الجماعه بتوع الايفون شويه برضه عشان ما ينفعش نخلص اللايف ده واحنا كده. اروح فاكر لما كان بيقول لك سامسونج بتحط زرار بيكسبي ومش عارف احنا عندنا، طب ما احنا عندنا ابل نعمل كده اهو كده اهو. استنى بس بيعملوه ازاي؟ والله لا اقول لك بيعملوه ازاي. اعملوا كده بص بص بص. احنا وصلنا لسيري. طيب احنا بقى بنعمل ازاي بقى؟ احنا بقى نعمل على فكره انا مش معنى ان انا عندي ايفون ان انا لا انا بصوا يعني الايفون ده بقى قصته غريبه الصراحه. انا عمر اكيد ما افكر بس عشان كده نروح بقى سيستم نروح بقى فين؟ معلش انا في حاجات كتير بتخطاها لان النسخه دي غريبه وفي حاجات مش هينفع اقولها دلوقتي، في حاجات جديده كتير ففي بتخطى كده بس ماشي. خلينا ندخل هنا. اسمع كده اسمع. يلا تاني عشان احنا بس مش احسن من حد. لا شنو ويلكم. thank you so much. اصل ده الاسيستنت الجديد يا صديقي معلش ده بيحبنا كده. بص بقى وغير كده كمان ان انا فتحته ازاي. بص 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 بص, بص. تاب and hold on power button زي سيري زي ما هما بيعملوا كده احنا بنعمل كده. ويلكم. You're a hero. Hello. صدق الاسيستنت بتاعنا اسرع برضو. يا ولد يا ولد والله يا ولد الاسيستنت بتاعنا يا ولد. طب على الاقل عندهم نقدر نفتح الاسيستنت بتاعنا. تمام استنى كده والله نقدر نفتحه. انا عامل له شورت كات كمان عشان بس ما نبقاش حد احسن مننا. لا طول خلينا منهم الحين، خلينا من الاعداء نتكلم بس في ايه رايك؟ نتكلم في نفسنا. على العموم استنى عشان في ديزاين جديد. ايه ده؟ انا اول مره اشوف ده. وصلت لنهايه كلامك عشان ابي اتكلم انا بعد. طيب بس اخر حاجه اقولها ما تعلنش عنها في البتاع ده. المفروض كان في فيديو تاني هنتكلم فيه عن التعلم الآلي بقى ولا الماشين ليرنينج مع الاكسسبيلتي. بس طبعا هيتأجل. هو خلاص اوريدي برضو بيتذاع بس ما فيش وقت بس لانه مش مهم قوي. بس الحاجه الحلوه اللي فيه ان الويب بقى افضل بكتير جدا جدا اما يوصل اندرويد 12. ولما نعمل فيديو اندرويد 12 ينزل قريب. قبل لا نتكلم عن اندرويد 12 ابي اتكلم عن اندرويد 12. ابي اسالك. قلت لك هنتكلم عن ان شاء الله لما ننزل فيديو يبقى الويب عامل ازاي تجربه الويب هنا بقت. انا ابي اسالك عن 3 نقاط انت ذكرتهم في الجروب. اوكي ابيك تتكلم لي عن الجوجل قاعده تسوي لي جديد البحث الجديد او النظام البحث الجديد النظام الصوتي. اذا هي قاعده شو تسوي يعني في نظام غريب عجيب تكلموا فيه في الجروب وانا ابي اتاكد منه. تفضل. ايوه بص يا سيدي بيقول لك ان في بحث جوجل حاجه هتتاح في السيرش. ايوه بيقول لك مثلا انت لو بتتكلم شو اسمها اول شيء؟ مش متذكر بقى انا بحفظهم مسميات الصراحه. لا يعني بيكون باتنز ولا بيكون شيء ولا إيه؟ وانت بتسال يعني تخيل انت بتسرش كده في البحث بتاع جوجل عادي بتعمل سيرش بالصوت بالفويس سيرش. تقول مثلا ايه انا عايز اعرف معلومات عن كوكب مثلا كذا. يجي لك كده صوت بشري يتكلم معك اكنه هو الكوكب اللي بيتكلم. واو. اكنه هو اللي بيجاوب عليك. اكنك يعني عرضوا شويه نماذج. للاسف انا ما ينفعش اعرضها عشان كوبي رايت. انا بس يا دوبك واخد اذن كوبي رايت بفيديو الاكسسبيلتي فمش عايزين كوبي رايت. المهم يعني النماذج دي يا سيدي
فعلا قويه، بيتكلم تحس ان هو بيتكلم مع انسان. صحيح. اقول لك بقى الحاجه القويه اللي قالوها في البتاع بتاع الاكسسبيلتي، عارف اللايف كابشنز او اللي هي النسخ النصي التلقائي، ما اعرفش يسموها كده بالعربي. ايوه يقول لك بقت هتدعم بقى 80 لغه جديده، يعني تقريبا كل اللغات كانت انجليزي بس، فصباح الفل يعني ايه حلاوه بقى اكتر من كده ما فيش. يعني انا اقول محاضرتي باللغه العربيه يكتب لي اياها كامله، بقى اخذها كوبي. لا وفي حاجه استنى بس عشان في حاجه انت مش واخد بالك لا تقول ايه، ما الكتابه المباشره خلاص دعمت اللغه العربيه، وبقت لما لا مش الكتابه في اللوحه، لا هذه ما بتكلمش على اللوحه، بتكلم على انك تكتب 100 محاضره او تكتب سكريبت. انت مثلا بتكتب عربي دلوقتي او تقول اللي انت عايز تكتبه بالعربي بيتكتب، ولما بتسكت بيحط لك نقط وفواصل. انت متخيل؟ واو بصراحه واو صباح الفل. لا هم السنه دي جايين يعملوا زين. المستحيل. عندي سؤال الريكوردينج بتاع جوجل تتذكره اللي ذبحونا فيه بالبدايه وبعدين طوروا؟ والله بص، هو الريكوردينج ده معتمد اكتر على اللي هي موضوع اللايف ترانسكرايب ده واللايف كابشنز. ايوه فاكيد اللغات دي هتتضاف لان هو بصراحه مبهور يعني بجد. برافو. لا هم برافو يعني بصراحه طوروا لنا بلاوي. نشكرهم عليها، ونشكر استاذ عمر على مجهوده في انه يعطينا الكوبي رايت في نقل الحدث مباشره. وان شاء الله المايك طاح زين. وان شاء الله المايك شكله مش عاجبه الكلام شكله ايفون شكله كده. زين الله يحفظك يا عمر، وشكرا لك يعني على لحظه شوي. طيب حاجه اخيره بس قبل ما نقفل، حاجه اخيره قبل ما نقفل. فيسبوك قائمه ان شاء الله احنا بدانا بيتا اندرويد 12 في السنه وان شاء الله يكون في مجموعه فيديوهات هنعملها نتكلم فيها عن الاضافات الجديده، ونحاول نشرح كل ميزه كده بالتفصيل. نحاول نعمل بلاي ليست كده للنظام، يعني الموضوع ان شاء الله يكون لطيف. بس في حاجه اهم ما اتكلمناش عنها. تفتكر بقى التوك باك والاكسسبيلتي، التوك باك الجديد ده هيروح على الوير او اس؟ انا في ظني التايزن والوير او اس لما يندمجون حيكون اكيد. لا يعني اوريدي اندمجوا، قصدي انا يعني لما يندمجون او لما ينزلون في شو اسمه في جهاز واحد، اكيد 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 التوك باك بينتقل اكيد. اوكي لانه اوريدي التوك باك شغال على اندرويد وير كان. اوكي تمام. اغلاق زر نسخ رابط انا محسوب بصراحه نسخ كنا في النهارده ده. اغلاق زر اغلاق قائمه يمكن فيسبوك. اسكت. ايوه بس الموبايل بيحب يتكلم كتير. والكمبيوتر اشوفكم بقى مره ثانيه. نشكركم ويعطيكم العافيه شباب، وان شاء الله مع فيديوهات جديده. اول بث مباشر لنا اليوم، في اكيد اخطاء، في حركات، في شيء، ولكن ان شاء الله بنتفاداها في البثوث القادمه. والى ذلك الحين نشكركم. معلش خلينا برضه اعتذر للناس ان في ما عرفناش نقرا قوي الشات. انا بصراحه شفت حاجات كتير بس ما لحقتش ابص كتير يعني، بس ماشي خلينا في المرات القادمه نتدارك ده اكيد ان شاء الله. يعطيكم العافيه. شكرا لكم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كنتم مع عالم كفيف تقني، مؤسسه اصدقاء ذوي الاعاقات البصريه. تابعوا كل جديد، اشتركوا، شاركوا، انشروا فيديوهاتنا لتعم الفائده. vifqatar.com اكيد موقعكم الافضل لتشاهدوا الاخبار التقنيه والفيديوهات التقنيه وكل جديد فيما يخص الكفيف. فيسبوك ايميل زيرا بلوجر تمبلت سكايب ميكس يمكن نقرأ http نسخ راب اغلاق زر يمكن تعديل زر يمكن نقره انهاء البث المباشر زر. باي. هل تريد الخروج من البث؟
يمكن نقره مواصلة البث. زر إنهاء. زر لا. زر إنهاء البث المباشر.